يعطيك العافية حبيبي. قلبي النوس. افتح افتح افتح. بيطلع 1000 أعوج. رجاء ليش طلع علي؟ طلع علي مش طبيعي. ليش؟ فضحتنا خلاص حبايبي. انا ما عليه بضحك كثير، علي ولا عليه؟ على الرجل صح؟ مش طبيعي. حسام حسام ما في فرق، نفس الشيء. نفس الشيء حسام. انت الفلتر ما بيطلع اختلاف، انت هيك شكلك على الحقيقة. يعني هيك بيسان لما تختير. بيسو جوعانة؟ جوعانة كثير. طب ليش زعلانة؟ ليش زعلانة؟ جوعانة. مش طبيعي انت. لا لا انت عليك، لا على بس. اماني شيل ايدك، شيل ايدك. مالك يا زلمة، هدي. كل شيء، كل شيء بينحل، كل شيء بينحل، كل شيء بينحل بالحياة. الحمد لله. أول مرة بشوف حمار بيرقد. أول مرة بشوف حمار بيرقد. شوف يا حمار. مش طبيعي. يما يما الحقيني. شو بدي؟ يا حمار. اليوم انا والحمار راح نربح جوائز. حسام. هذا حسام لابق عليه. يا الله حسام. مش طبيعي يا زلمة، كل شيء بيلبق لوجهك، مش طبيعي. لا حول ولا قوة. الله يصبرنا. ايش قاعد؟ كنت كتاب، أنا كنت هبقى كتاب عن الجمال. لو في سؤال عن الدلع أنا جبت السؤال. لو كنت سكة هكون يمين، أنا عمري ما كنت شمال. معادلة صعبة وحلها محتاج 1000 احتمال. يي محلاها، يي محلاها. يا ريت امك خلفت، يا ريت امك خلفت بسكليت ولا جابتها. تطلع هيك. Aventura, si falopa parece que tú estás dura. Toma, tusi, gasta la plata. يا اخوان. اخوان رجل كان ماشي بالشارع ومسكته بنت بضلت تبوس فيه تبوس فيه. طب شفت وجهك بالمراية يا رجال؟ طب روح امسح وجهك، روح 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 امسح وجهك. مالك يا بسان؟ ولا شيء، بدنا ناكل. كل هذا الجوع خليك تعيطي؟ الصبح ما اكلت. يا بشر بس اللي جرالك شكلها قطع ايدي. انس انس ليه زعلان؟ انا فرحانة، انا هيك رجعت لي. okay مش زعلان، مبسوط. عشانك اجلت الفيديو لبكرة؟ مبسوط. زعلان؟ لا مبسوط. مش تمام. حسام حسام ما في فرق، نفس الشيء. نفس الشيء حسام. انت الفلتر ما بيطلع اختلاف، انت هيك شكلك. رجاء طلع علي. رجاء كيف حالك يا خالتي؟ تمام تمام. انس انس كيف حالك؟ ما فلوس.